الاقتصادية فيه، ولكن هنالك الكثير من الأشرار حوله. حقا؟ لا سيما أن الحاكم الحالي رجل سيء، كل ما يهمه تجميع المال وإقامة الحفلات. ترى ماذا سيحل به عندما يعلم بقدومك؟ لا أدري، ولكنني سأصلح هذا الوضع، ولن أكون سهلا أبدا. رماح، هيئ مركبة صغيرة للهبوط. هيا نفذ بسرعة. حاضر. اقتربوا اقتربوا. رائع، إصابة موفقة. أنت ماهر جدا يا سيد دايكا كويا، نجحت في إصابة جميع الأهداف. هذا يعني أنني كسبت جميع الهدايا يا صديقي. ولكن لا يمكنك أن تأخذها كلها. أصبحت الآن من حقي. سأحملها عنك يا سيد سيسين. وعدتني أن تعطيني هذه الدمى إذا فزت بها، ولا يمكن أن تتراجع عن وعدك الآن. حسنا، إنها لكما، ويمكنكما أن تتقاسماها. أنت لطيف جدا، شكرا جزيلا لك. ما بك أيها الشاب؟ انظر أمامك عندما تسير في الشارع. أنتم الذين لم تنظروا أمامكم عندما خرجتم. أنت المخطئ، كنت ستلقى عقابا شديدا لو آذيت السيد سيسين. ها؟ إذا كان يؤذى بهذه السهولة فالأفضل أن يبقى في بيته. يا لك من شاب قليل التهذيب. سوف أنتقم منكما. اهدأ يا هزيم أرجوك، نحن هنا في مهمة محددة ولا وقت لدينا لمشاجرة الفتيات. يكفي. هذا صحيح. هيا لنذهب من هنا. حسنا أيها الأصدقاء، لنذهب ونتجاهل هؤلاء المزعجين. ها قد عدت. إلى أين؟ سأنهي بعض الأعمال. سيسين، انتظر قليلا. أنت تقضي وقتا طويلا في غرفتك ولا تساعدني أبدا. لماذا لا تتصرف مثل أخيك الصغير إيسين؟ ولكن أخي سيسين يقوم بأعمال مهمة جدا يا أبي. مهمة؟ وهل أعمالي أنا غير مهمة؟ على كل، حتى الآن لم نرى شيئا من نتائج أعماله. سيسين، أرجوك يا أخي لا تنزعج مما قاله لك والدي. لا، فهو على حق في بعض ما قاله. يريد أن تساعده على أعماله لأنه لا يعرف أهمية الأعمال التي تقوم بها، أما أنا فأفهم موهبتك في التفكير والتخطيط. أنت تفهمني جيدا، وهذا الأمر يسعدني. لدي طموحات وأحلام كثيرة، أتمنى أن أنجح في تحقيقها يا أخي. ستنجح في تحقيقها بالتأكيد. أنت فتى ذكي وبارع جدا في عملك. ربما، لكنني في حاجة إلى شريك. ولماذا الشريك؟ يمكنك أن تفعل ذلك وحدك. صحيح أن لدي أفكارا مهمة، ولكنني أريد رجلا يساعدني على تحقيقها، رجلا قويا وشجاعا وجريئا جدا. سيدي، هناك أمر خطير. ما هذا الأمر يا وجه الشام؟ هناك بضعة رجال غرباء دخلوا القصر بالقوة. ماذا؟ من أنتم وكيف تجرؤون على دخول قصر الحاكم؟ جئنا نشارك في حفلتك، ألا ترحب بنا؟ أيها الشاب، كيف تجرؤ على التحدث بهذا الأسلوب الساخر إلى حاكم ناكيرو؟ أنا هزيم الرعد،
وكوكب ناكيرو أصبح تحت إمرتي الآن. ماذا؟ ما هذا الذي تقوله؟ هل سمعتم ذلك جميعا؟ القائد هزيم الرعد هو حاكمكم، وعليكم إطاعته في كل شيء، ونحن لن نستسلم لكم. لن أستولي على السلطة بالقوة يا شوكينشو، فأنا لدي تفويض رسمي من حكام جوجو. هذا الكلام لا يمكن أن يكون صحيحا، فأنا الحاكم هنا وأحمل تفويضا رسميا من الإمبراطور دانجو، وختم الحكم معي. هذا الصراخ لن يفيدك. وهذا الختم سينتقل إلى الحاكم الجديد. لم أعد أفهم شيئا مما يجري هنا. مجلس الأربعة الأقوياء طلب إلى القائد هزيم تسيير أمور الجبهة الجنوبية ومركز ناكيرو. لابد أن نكون من أتباع العدو. أيها الجنود، هيا اقبضوا عليهم وارموا بهم في... حسنا، افعل ذلك يا شوكينشو إن كنت تستطيع. سيدي، أرجوك اهدأ قليلا. يبدو أن هذا الشاب هو القائد العسكري المشهور هزيم الرعد. راكوساي، أنت تابعي وعليك أن تنفذ أوامري. هيا ارمي بهم خارجا، هيا. سيدي، هذا الشاب يقود أسطولا كبيرا يحيط بكوكب ناكيرو. الأسطول 4077 ولا يمكننا أن نهزمه. أنا لا أريد أن أصبح حاكم ناكيرو. يمكنك أن تبقى في موقعك يا شوكينشو. هل تعني يا سيدي أنني سأظل حاكم كوكب ناكيرو؟ يمكنك. شكرا جزيلا لك يا سيدي قائد الجبهة الجنوبية. إنني أضع نفسي في خدمتك وأنا مستعد لتنفيذ أوامرك من دون مناقشة. أعتذر عن تصرفي الأهوج. سوف أبقيك حاكما، ولكن عليك أن تصحح أخطاءك الكثيرة. اهتم بأوضاع الناس في ناكيرو واستمع إلى مشكلاتهم بدل أن تقضي وقتك في جني الأموال وإقامة الحفلات الباذخة. في ذلك الوقت كان أسطول القائد جادر يحرس الجهة المقابلة لناكيرو من الجبهة الجنوبية، وكان جادر يراقب الأمور ويرسم خططا خطيرة. أسطول جادر يتحرك. لابد أن فورماي هو من قتل الإمبراطور دانجو ليستولي على السلطة، ويبدو أنه ضمن تأييد جيمبي وروجينا. إذا وقع عصيان وفوضى في جوجو فإن موسامي ستستغل ذلك وتهاجم كوكب ناكيرو وتستولي عليه. صحيح. هل يستطيع هزيم الرعد مقاومة هجوم موسامي أم أنه سيسلم الكوكب وينسحب؟ إذا ما رأيك أن نبعد هزيم وندافع عن ناكيرو بأنفسنا؟ لا، ليس لدينا وقت لذلك. سنكون مشغولين بأمور أكثر أهمية. ناكيرو موقع عسكري مميز، وليس هناك شيء أهم من الحفاظ عليه. اسمعوني جيدا يا سادة. ما رأيكم أن نترك أمر حمايتها لتشاوكين؟ لذلك الرجل المتوحش؟ نعم، إنه يحب المال كثيرا، فإذا وعدناه بحصة من خيرات ناكيرو سيوافق على قتل هزيم وحماية الكوكب من هجمات موسامي. ما هو رأيك في هذه الخطة يا جادر؟ أرى أنها خطة ذكية جدا، ستحقق لنا هدفين في وقت واحد. ستخلصنا من هزيم الرعد وتضمن حماية ناكيرو وولاءه لنا. هل أقوم بمفاوضة تشاوكين وأتفق معه على التفاصيل؟ نعم، قم بذلك. ماذا؟ أسطول جادر يدخل المضمار 217؟ إنها منطقة مملوءة بالنيازك. يبدو أنهم ينوون الاختباء بينها. الآن فهمت. سيصبحون قريبين من أسطول القائد تشاوكين. لا أظن أنهم يريدون أن يقاتلوه، بل أن يحالفوه. لقد بدأت اللعبة تحلو. سنمنحك السلطة على كوكب ناكيرو، ولكن أولا عليك أن تقوم بقتل القائد هزيم. لم أكن أفكر في مهاجمة أي من قوات جوجو، ولكن إذا كان هذا أمرا من السيد جادر أحد الأربعة الأقوياء فسأنفذه من دون تردد. سيسقط ناكيرو في قبضتنا خلال ساعات، وقبل ذلك سنقتل هزيم. إنه أمر سهل جدا. أتمنى أن تحققوا نصرا سريعا. اطمئن، فلن يصمدوا في وجهنا. استعدوا للقتال أيها الرجال. حاضر.
سيدي القائد، سفن حربية تتجه نحونا. ماذا؟ ما المسافة والاتجاه؟ الاتجاه 37 درجة، المسافة 46,000. حسنا، استعدوا جميعا للقتال. أريد معلومات عن قوة العدو الحربية وعن هويته. حسنا يا سيدي، لديه 50 سفينة، لا شيء عن هويته. ترى من يكون؟ لا أدري، ولكن من المؤكد أنه ليس من جيش موسامي. سندمره أيا كان. تشاوكين يهاجم هزيم الرعد؟ إذن فهذه أوامر جادر. هل سيصمد هزيم البطل؟ برج المراقبة مستعد. وحدة الرمي مستعدة. أسطول مجهول يهاجمنا. ترى من هو الذي يتحكم في هذا الأسطول؟ هناك علم أسود فوق برج الأسطول المهاجم. علم أسود؟ إنه تشاوكين، قائد الأسطول الشرس. الأسطول الشرس؟ نعم، إنه أحد أساطيل المرتزقة، يعمل لحساب من يدفع له أكثر. قام بمذابح مرعبة في أنحاء المجرة. أنا متحمس، مر علي وقت طويل لم أخض فيه معركة بالسيف. أيها القائد، أعتقد أنه من الأفضل أن تقود المعركة من هنا. ماذا تقول؟ أنت الآن قائد الجبهة الجنوبية، ومن الأفضل أن تراقب المعركة لا أن ترمي نفسك في أتونها. اصمت يا رماح، لن أدفع رجالي إلى القتال وأبقى مختبئا. إياك أن تكرر هذا الكلام. حاضر. العدو يقترب بسرعة، بعد قليل سنصبح ضمن مجال القتال. ارفعوا الاستعداد إلى الحد الأقصى وانتظروا أوامري. هدفنا سفينة القيادة، اهبطوا بها ودمروها. حاضر. نار. سفينة هزيم الرعد في خطر، فالهجوم يتركز عليها. سيسين، ها؟ ما هذا؟ هناك معركة تجري فوق كوكبنا. وكيف تستطيع الحصول على هذه المعلومات؟ أستعين بأحد الأقمار الصناعية. راقب معي هذه المعركة. سيدي، إنهم يركزون على الصاعقة. هذا خطير جدا، علينا الانسحاب. لا، لن ننسحب. تقدموا بسرعة إلى وسط الأعداء. فهمت، إنها خطة لتفريق شملهم. لننفذها، إنها مثيرة. نعم، وعندما يفهمون خطتنا يكون الوقت قد أدركهم وانقلبت اللعبة ضدهم. هذا غريب. ما الأمر يا سيسين؟ أخبرني. الأزرق هو أسطول هزيم الرعد، الأحمر هو أسطول تشاوكين. وضع من في رأيك أفضل من وضع الآخر؟ من الواضح أنه أسطول تشاوكين، فهو يحاصر أسطول هزيم الرعد وسيهاجمه من الطرفين. لا، فهذا ليس مؤكدا بعد. هيا يا هزيم، أرني كيف ستحل هذه المعضلة. رائع، واصلوا التقدم في الاتجاه نفسه. إنها معركة سهلة، ليست مثيرة كما توقعنا.
تقدموا إلى وسط العدو وشتتوه. ماذا؟ أيها الأغبياء، لماذا لا تطلقون؟ سيدي، سفنهم وسط سفننا. إذا أطلقنا فسنصيب سفننا. يا للعار، نجحوا في اختراق صفوفنا وسوف يلتفون علينا ويأخذون في اصطيادنا. رائع يا هزيم، أحسنت صنعا. سيدي، أنهينا اختراق صفوف العدو. جيد، لنلتف عليهم وندمر سفنهم. لنهاجم سفن الميمنة أولا. حاضر سيدي. روجو، انعطف نحو اليمين وانطلق بأقصى سرعة. لقد حسمت المعركة. أصبح في إمكان هزيم أن يدمر أسطولة شاوكين بكل سهولة. هيا أطلقوا النار. نجحنا. هيا تابعوا التقدم. سخر مني ذلك الصبي وألحق بي العار. قذيفة مباشرة. تقرير المعركة: دمرنا 20 من سفن العدو، والسفن الباقية أعلنت استسلامها. لنعد إلى قواعدنا. إنه قائد عسكري مدهش. يبدو أنه قائد ذكي في القتال. إنه أمهر مما سمعت عنه. أنا معجب به جدا. إنه القائد هزيم. ليتني أستطيع التحدث إليه، ولكنني غير مستعد لذلك الآن. سأدخل مخزن أبي. أرجوك يا سيدي اقرأ. أنا صحفية من جريدة المجرة. انتصارك اليوم يدل على ذكائك ومهارتك. أرجوك عرف القرار بنفسك. أرجوك يا سيدي، لقد سمعنا الكثير عن بطولاتك وأمجادك. أرجوك يا سيدي. هذا الشاب رفض أن يحكم ناكيرو ويستقر فيها، بل فضل أن يبقى مع أسطوله يقاتل الأعداء ويحقق الانتصارات. إنني معجب جدا بشجاعته. لم أتوقع أن يكون هزيم بهذه القوة والمهارة. لقد استخففنا به. هذا الأمر ليس سيئا، فقد علمنا أن في إمكانه إيقاف أي هجوم لمسامي، وفي أثناء ذلك نعم، في أثناء ذلك نحتل جوجو. أخيرا قرر جادر أن يخرج عن صمته ويعلن عصيانه، ثم يهاجم إمبراطورية جوجو ليستولي على السلطة فيها. عصيان جادر وإخوته سيحدث تحولا كبيرا في حياة هزيم الرعد.